السلام عليكم اخوان، حس راح حرام بالحرب من وراء المستغلين. اخواني الاعزاء، مناشده الى وزير الصحة والى مدير صحة ذي قار، الله يحفظكم اغاتي، محتاجين فلاجين للمستشفيات، خلصت المستغلين ائتلفوا وائتلافات ويا الاحزاب وخرطوا، الاحزاب ضحكت عليهم، ائتلفوا وكملوا وطقوهم على صلابتهم. يلا اطلع منتوف سايب تايه. الحاصل اني انجلط وهسه محتاجين دم، المصرف الدم نريد نطلع من المصرف الدم هاي البلازمات، بلازما موش تلفزيون، بلازما هذا يطلعونه من البطل من البطل ابو السمكة، الله يرضى عليكم. ومحتاجين فلاجين لان المستشفيات كلها قامت كضبطنا يا ابويا وطار، يا ابويا وطار، قام ما يلحق خرط بالشارع، خرب بيت 100,000. ها تاكسي تك ياخذ لك تك ما تلحق ولا كل لا تسويها بالشارع. ولا مخرطين طلع خذنا بريج، خذنا بريج ولا.